سامو انت شنو موهبتك؟ شنو؟ شنو موهبتك؟ والله ما عندي موهبة. ها؟ ما عندي والله؟ والله. زين. شنو ما ادري والله. اوقف 60 تقسيم 24. اوكي اسالك سؤال. اي. لو نفرض بيوم من الايام، اوكي، قعدت الصبح ولقيت حساب ماريا محذوف طاير، اي ايش راح تسوي؟ والله انقهر يعني، هواية خطية هاي يعني، كل شيء بالحساب مالتها يعني والله عشت. اي والله هواية. اسمها علياء تقول قل لي سامو احبك. لا، سامو احبك. واحدة اسمها علياء كاتبة سامو احبك. انا ما احبك. اوه والله. سلام. ماريو. هلا.